34 نقطة منقوص من مباراة، والنجم الرياضي الساحلي مركز الثامن برصيد 22 نقطة. النادي الافريقي كريم من اجل الالتحاق بالترجي في صدارة ترتيب البطولة، مباراة مهمة جدا للنادي الافريقي وتحت شعار ممنوع الهزيمة، اذا مازال بالطبيعة يحب يراهن على مركز اول في البطولة ومركز افريقي اكثر، لانه منعرج بدا بشوي بشوي. ما زلنا اوكي على بكري في الجولة الثانية اياب، ولكن من تو النقاط اصبحت ضرورية بالنسبة للنادي الافريقي. ها قلت انت حاتم، معناها تحت شعار لا للهزيمه، معناها اذا النادي الافريقي اليوم يحب يكون مراهن جدي وجدي جدا على البطوله، لازم يربح 3 points هذا. معناها بالنسبة لي انا 3 points ضد concurrent معناها كبير ومنافس معناها ماهوش ساهل، ماهوش باش يكون ساهل. بالنسبة لي انا مش تخليه يقرب للمتصدر وباش تخليه يلعب معناها على ال championnat نقولوا 100%. معناها 3 نقاط مهمة برشا النادي الافريقي. نتصور اللي الاطار العام والاطار الفني والملاعبيه surtout نتاع النادي الافريقي والمدرب فوزي بنزرتي معناها يعرفوا الشيء هذا. الفريق عمل 3 points مهمة بالنسبة للمقابله اللي فاتت ضد المرسى، اللي بالنسبة لي انا اصعب terrain تنجم تاخذ فيه 3 points. توا اليوم الفريق قدام منافس ماهوش باش يكون سهل، لكن 3 نقاط بالنسبة لي انا الافريقي باش تخليه مراهن جدي على البطوله. مراهن جدي على البطوله. دكتور، النادي الافريقي دون علي يوسف بالطبيعة اللي غادر امام النجم الرياضي الساحلي، اللي مطالب ايضا بالانتصار بعد série، نقولوا série محترمه، رجع شوية في المقابلات بالنسبة للنجم الرياضي الساحلي. ربح المباراة. الاولى، يربح المباراة الاخيرة contre شبيبة العمران، قبل هزيمة contre ال CSS. معناها ال compteur رجع يمركي 22 نقطه. نجم les situations très différentes. تو النادي الافريقي وجمهوره والراي الرياضي العام، معناها قبل ما تبدا ال journée كانوا لازم يكونوا فما deux conditions باش النادي الافريقي يرجع مراهن جدي على البطولة ويعتلي صدارة الترتيب. condition الاولانية ماهيش في يديك، condition الاولانية انت ما تحكمش فيها، ما عندك حتى دخل فيها، juste تقعد قدام التلفاز وتدعي، اللي هي مستير تربح لك، bien sûr مستير تربح لك l'Espérance. صارت. تقعد قدام التلفاز وتدعي. شنو كيما شنو يا اخي؟ هو championnat في الاخر، championnat لازم l'équipe اللي تلعب معاك تلعب contre لازم تدعثر. هي مش تلعب contre انت 30 ماتش، باش تلعب contre هي CAB وباش تلعب contre متلوي، contre جرجيس و contre Étoile، كيفك انت زاد c'est la même chose. donc انت كجمهور ال club، كمسؤولين، كاطار، كاداريين، كجوارات، ككذا، اول condition شنية؟ اول condition صارت في بن جنات البارح ولا؟ bien sûr. اي تو خويا كي ما تربحش لوم كان روحك. هذاك هو صحيح. معناها كان انت الشيء اللي مش في يديك ماكش انت متحكم فيه صار، ابقى الشيء اللي مصيرك بيديك ما يتحققش يا خويا تلوم كان نفسك بعد. surtout اللي انت باش تلعب ضد فريق النجم الرياضي الساحلي، الناس كل نعرفه مش في احسن حالاته، عدى مباراة محترمة مع العمران، راجع صحيح فهمتني ولا من البعيد، état d'esprit اخر، مدرب جديد كذا، لكن كل يوم معناها فما فهمتي petite histoire اللي تقلق. ماذا يحدث الجو العام دكتور؟ خروج الغدامسي، خروج ما عادش راقي العواني، خرج الغدامسي، خرج محمد المكشر. هذا ما يتم تداوله. محمد كي جاي، محمد المكشر كي جاي هو الاطار الفني نتاعو، عمل interview، اش قال؟ قال تفهمت مع الهيئة المديرة باش فهمتي نجيبوا ثلاثة اربعة لاعبين في مستوى النجم وباش يعطيوا الاضافة tout de suite. ما راعنا اللي اليوم اللاعبين مش قاعدين يجيو، bien au contraire قاعدين يخرجوا. bon كانتي هو قال ما يلزمنيش، ماهر صغير هو قال ما يلزمنيش، هذا زاد c'est à revoir بعد. يعني انت زاد ما تلقاش لاعبين autant شد اللي عندك معناها. par contre قالوا باش يجي متوسط ميدان ظهر لي بوركيني، قال باش يجي مهاجم هذاك يوسف انس يوسف النيجيري، قال اوميغا باش يرجع يولي compétitif، on va voir. وينو؟ donc ما فماش pour l'instant فما شيء officiel، mais فما غدامسي سافر للمغرب الفاسي، alors que هو نتذكروه قال اني ناقص ثلاثة جوارات كي ربح contre العمران. قال ناقص ثلاثة جوارات من احسن جوارات اللي برزوا في اول début saison، اللي هما الخدامسي وبنشوق ودقدوق. ودقدوق حسين. ودقدوق، قال هذوما ان شاء الله يبداو موجودين معنا في قادم مباريات. donc قال ان شاء الله يكونوا موجودين معنا قادم مباريات، donc في بالوش الخدامسي باش ينطلق. ها bien sûr، d'ailleurs هو ليه عندك فكرة على صفقة الغدامسي؟ الغدامسي 600 الف دينار من النجم الساحلي. contrat وقتاش يوفى؟ 6 شهور مازال. نفس الوضعية نتاع علي يوسف. نفس الوضعية تاع علي يوسف، 200 الف دولار. Logique. لا، مش نفس الوضعية الماديه، نحكي الوضعية نتاع انه تحط قدام امر الواقع انه يبيع الملاعب خير ما يخرج له بالمجان. Voilà، tout simplement. مشكله. Après اللاعب زاد عنده طموحات ويحب يحسن وضعيته الماديه. يمشي المغرب الفاسي. الساحلي عنده مشاكل. باهي الفريق اللي مشى. المغرب الفاسي الثالث ولا الرابع. باهي من الفريق اللي مشى. باهي، محترم، مغرب فاسي محترم. لكن اليوم معناها نسمعوا زاد لكون غفران نوالي عنده offre sérieuse من ابو سليم. وقتاش يوفى contrat و؟ ظهر لي مازالوا غفران خد مازال كي يعاود، مازالوا عام ونص ظهر. عام ونص. كان مانيش غلط، ظهر لي عنده عام و option عام اخر. مشكلة كبيره. اللي راني فيه سمير شمام مدرب تونسي زاد. ابو سليم apparemment يقترح مبلغ 250 الف دولار غفران نوالي اللي النجم قاعد يخمم فيه. البارح قلت لك. 750 مليون. البارح قلت لك اللي فما offre plus ou moins قريب توصل، فهمني، برشا حديث على راقي. نجم الساحلي في حاله صعبه. على في حاله صعبة نجم الساحلي. شو اسمه هو، comment عنان. عنان. على عنان 1 مليون اورو. ما عنده حتى حل دكتور، راهو نجم الساحلي في وضعية صعبة دكتور. وضعية صعبة على الاخر، وضعية catastrophique. اذا باش نحكيو رياضيا. ماديا ورياضيا زوز. ماديا ورياضيا. اذا رياضيا. صحيح، باش تكون باش تحارب. بالله حاتم، خلينا نكونوا logiques. معناتها توا بالنسبة للغدامسي مازالوا 6 mois في ال contrat، 5 شهور مش 6 mois. 4. ومش يخرج libre. معناها بالنسبة لي انا خروجه في مصلحة النجم. الغدامسي خرج باش يوفر فلوس للنجم الساحلي. صحيح تقول لي l'effectif يتمس وال stabilité نتاع ال 11 ولا ال 13 اللي باش يحارب بهم محمد مكشر معناها باش يتمسوا. موجودين 13. لكن انت دكتور. 13. ما عادش موجودين 13 valables de même niveau. اليوم كي راهو فهمتي النجم كيفاش بدا، معناها les jeunes، شوشان لعب على اليمين وعدى مباراة متوسطة برشا. بن عبد الله bon، égal à lui-même، قد ما نعطيوه برشا temps de jeu، وليد باهي عنده potentiel. تو الحل الوحيد في les jeunes. معناها الجمهور لازم يفهم النجم الساحلي اللي كونه هذا عام de transition وعادي ويصير، en attendant تتفرهد الامور ماديا، يطلعوا اربعة خمسة des jeunes كيما الخضراوي، كيما بن عبد الله، كيما الشعباني، فهمني، كيما فما لاعبين اخرين، يرجع عمر با معناها l'arrière gauche اللي مصاب. من بعد après فهمتني. ان شاء الله. احسن كلمة قلتها دكتور، قلت يلزم الجمهور يفهم. لازم يفهم، لا لا لازم. خاطر 22 نقطة تو الفريق معناها انك باش تلعب المراتب الاولى. صعيب. صديقي، وسط ميدان فيه قبو وبن عمر وقليب 3 في الساعه، ما تنجمش تلعب كوره. لازم حتى محمد يراجع فهمتني ولا حساباته تكتيكيا. شو باش يعمل يراجع حساباته تكتيكيا؟ لازم يعطي وقت لاعب الفادي، لازم يعطي وقت لاعب bon ماهر صغير، à mon avis كان ينجم يعاون حتى كانوا مش من معناها بن عمر نعرفوا الحالة الصحية نتاعو، نعرفوا فهمتني ولا اللي هو غير قادر d'enchaîner deux matchs de suite، معناها في un intervalle de 3 jours، مش deux matchs de suite، 2 heures de suite، ساعة وبعدها ساعه، ينجمش. Donc القليب هانا ريناه، معناها القليب d'ailleurs فيه offre. يقول لك انا دكتور غدوه contre. القليب aussi فيه offre، اما offre معناها اقوى، في offre 450 الف دولار. باهي، كي نقول لك انا غدوه contre النادي الافريقي، ماذا تتوقع ربما ال formation؟ النادي الافريقي يمضي للاعب اسمه ريان تيتيغو، نحلوا الكتاب نشوفوا شكون، حسب الموقع الرسمي النادي الافريقي. نجم الساحلي غدوه باش يكون في احسن situation هو يحبذها في الوقت الحاضر، اللي هي فهمتي باش يكون فهمتي فريق متكتل باش يلعب فهمتني ولا معناها الكتلة منخفضة متوسطه، باش يحاول يلعب ال contre. و généralement كل ما يمشي النجم الساحلي الرادس يلعب بالطريقة هذه، و généralement في العوام الاخرانيين نحكي du moins لقى برشا حلول بعد ساعات، معناها مش بعد ساعات، 90% من الوقت يربح فهمني. لكن بيانا جوارات كانوا موجودين قبل، كان فما راقي، كان فما شوات، كان فما اسامه، كان فما فلان، كان فما فلتان. اليوم وسط المركز معناها مدافعين فهمتي فما énigme كبيرة في l'axe. كيف كيف على اليمين شكون باش يلعب؟ لانه شوشان كان متوسط، est-ce que خضراوي باش يلعب الوليد jeune؟ على اليسار est-ce que باش يهبط نوالي، فرجاني؟ je sais pas. قدام زاد كيف كيف، normalement باش يعاود بالشعباني وبعنان و peut-être سانغور، peut-être الضاوي، surtout كريستو il est grand temps. الضاوي c'est un passage fantomatique، معناها passage شبح يتعدى كشبح في ال saison تاع l'Étoile. معناها si on se retrouve بعد 5 سنين نقول لك والله كريستو لعب في l'Étoile 5 سنين، تقول لي يح بالحق. Personne n'a constaté اللي هو influent ولا هو efficace. فما لاعبين يتعداو فهمتي ولا comme une brise d'air، قال الاخر كي النسمه، فهمني، يتعدى كي النسمه وما تراشي. معناها فما لاعبين تؤثر، كي يتقال اسمه برك تتذكر بوتو الفلاني وال assist الفلاني والماتش فلتاني. Je confirme كلامك. انا بالنسبة لي انا معناها في السنتين هذوما، معناها بالنسبة للسنة الفارطه، خروج شواط، بن علي وعبيد. اثر برشا في النجم. جمعية كاملة. جمعية. انا بالنسبة لي انا ملي خرجوا ثلاثة هذوما النادي النجم الساحلي تمس معناها تمس. شواط، عبيد، بن علي، خرداني، توا غدامسي، زيدوا فهمتني ولا كانتي، سميشي اللي bon مش قاعد ياخذ في برشا temps de jeu. Bon في الوسط aussi فهمتني فماش beaucoup de solutions. شو اسمهم هما مش الورتاني، الاولاد الجبالي الاخوات، خرج واحد في بالي، القدام زاد كيف كيف. Bon دياو اللي جا وخرج، عمر با تضرب، اوتشي اللي تفسخوا له. القيمة نتاع الثلاثة اللي سميتهم لك donc بالنسبة للسنة اللي مشيت. جمعية كاملة يتسمى. بالنسبة لي قيمة جمعية ثقال رزان. معناها في ال terrain وجودهم هو حتى في الظروف المادية نتاع السنة اللي فاتت فيها فما ظروف مادية صعيبه. Surtout pas توا اليوم، surtout pas اليوم الجماهير تاع النجم الساحلي تجي طالب محمد المكشر والطاقم الفني اداء وما الاداء انا اداء. انا يمكن يتغشوا عليا جمهور l'Étoile. نحكيو direct دكتور، النجم الساحلي لو يسلك اموره معناها سالك، هو تو سالك 22 نقطة. لا لا لا، ماديا في السنة هذه. هذا العام. Sportivement يخموا في مشروع وتكوين فريق جديد، اما ماديا خاطر في ظل الازمة المادية اللي موجودة وحتى في جوان مش يصيروا عقوبات جديده. فما شوية مشاكل. بالنسبة لي انا كان يسلك اموره ماديا ويكون فريق من توا خير. ولا معقول برشا. يعني النادي الافريقي، بالنسبة للنادي الافريقي ونخرجوا نخاطبوا الجمهور، ما عندنا نحشموا ولا. النادي الافريقي يواصل بنفس الرسم اللي شفناه. النادي الافريقي الحقيقة اليوم عنده obligation باش يربح. فوزي بنزرتي كالعاده، اليوم فوزي بنزرتي باش نراو الطابع ال cachet نتاعو، معناها باش يحاول يعوض ساعة علي يوسف في l'axe، normalement باش يهبط الشريفي كيما هبط المرة اللي فاتت او بوعبيد، on va voir. ما عندوش beaucoup de solutions. شريفي بن عبده. Voilà، شريفي بن عبده، زعلوني، سهيلي. في الوسط trio habituel، الزمزمي، شريمي، صادق محمود. قدام كينزومبي وخضراوي شوات. شوات، ولو انه بلال مالك راجع اما مازال ما عندوش معناها temps de jeu. كاو الافريقي عنده 14 لاعب وبجوده، راهو الافريقي عنده 14 لاعب اليوم، معناها تنحي له واحد تحط واحد، معناها un joueur près. D'ailleurs فوزي معناها قالها il s'attendait باش يصيروا des recrutements. يا اخي هو فما الامضاء حاليا في الموقع الرسمي دكتور، لاعب كاميروني اسمه ريان تيتيكو. يعني وشيء. لا نحكي لك عمره، معناها عمره تقريبا 18. سيدي ما يعني شيء ما نعرفوش وتحب له 6 شهور باش يدخل ساعه. عملنا quelques recherches تو في Transfermarkt ما لقيناش، اسمه ريان ايبان تيتيكو. Tant que ما تجيبليش لاعب صغير. Tant que ما تجيبليش لاعب حاضر compétitif ou du moins كان موجود وما عندوش وقت لعب، ما يلعب، ما عندوش مشاكل صحية وينجم يعطيني اضافه tout de suite، ما نحسبوش ال recrutement. كيما la même chose ما نحسبش ال recrutement pour l'instant تاع دراجر ومتاع المساكني ومتاع فلان ومتاع فلتان، ما يتحسبوش، مش محسوبين. والله يعملوا campagne de recrutement، يا اخي تكديس هي، جيب فلان وجيب فلتان وحط. لا مش هذاك le but du jeu، جيب واحد يكون efficace tout de suite ولا حتى كان مش tout de suite يعطيك شويه، فهمتني، شوية وقت d'adaptation ومن بعد يدخل. مثال مثلوثي، مثلوثي خسرته CSS خاطر s'attendait باش يلعب بعد شهر، أو عنده 4 شهور ومازال ما فهمني مش قاعد يعطي 100%. Donc توا وقته يسمى recrutement تاع غدوة المقابله. سامح juste كملت، اللي يجيب recrutement ات في جانفي يستنى فيهم باش يكونوا حاضرين في مارس، وفات ça y est دب كل شيء. معناها كي تجيب واحد يقرا في سبتمبر ولا في اوت ويحضر لك في جانفي فالهم عزاء، عندك 5 شهور 6 شهور. ما تجيب واحد في جانفي شطر شطر، معناها 50% ولا 40% تستنى فيه باش يحضر في مارس، قعد فيها saison. النادي الافريقي النجم الساحلي l'affiche غدوه بداية ما ساعتين ينطلق البث مباشرة بداية ماضي ساعة ونص على ديوان سبور. شكرا للمتابعه. بعد شوية ال forum، السؤال: رايك في الاطار الفني الجديد للمنتخب؟ هل ترى انه قادر على تغيير الاداء؟ وشنو هي الظروف المناسبة اللي يلزم تتوفر له للنجاح؟ Tout de suite هذا موضوعنا في ال forum. Extra Time.